السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان الأخوات، كنتمنى تكونوا كلكم بكل صحة وسلامة. توحشتكم بزاف بزاف بزاف، ما تصوروش قداش. كل نهار كنقول غندير فيديو و راكم عارفين مع مشاغل الحياه مع الاطفال، ولكن قلت لهم ضروري غندير لكم فيديو باش نفرح خوتي وخواتاتي. كنتمنى تكونوا بعدا كلكم بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير. الا كنتي مهتم بالجنسيه الفرنسيه، الا كنتي مهتم بالاوراق الفرنسيه، الا كنتي في فرنسا وباغي تلقى كيفاش انك تلقى الحلول باش انك تصوب لا كارت سيجور، ولا كنتي دافع الجنسيه الفرنسيه، خليك معايا في هذا الفيديو من الاول الى الاخير. خصوصا خاصكم تسمعوني مزيان. ولا كنتي اول مره غتشوف القناه ديالي، ما تبخلش عليا بالاشتراك وتفعيل الجرس والبارطاج مع الاخوان والاخوات. يلا غادي ندخلوا في الفيديو، في الموضوع اللي هو موضوع مهم جدا، اللي هو الموضوع ديال الجنسيه، كيفيه الحصول على الجنسيه، والقانون جديد اللي خرجوه مؤخرا مع هذا الكونفينمون. هناك قوانين وهناك اخبار ساره بالنسبه للناس اللي باغيين ياخذوا الجنسيه الفرنسيه. خليكم معايا ما تشوفين. وداتي غندخل في الموضوع ديريكت. الا كنتي عندك واحد الدوسي في لا بريفكتور، انك حاط الدوسي ديال الجنسيه، باغي تاخذ الجنسيه الفرنسيه، وخصوصا الا كنتي خدمتي في هذه الفتره ديال الكونفينمون، اللي كانت في فرنسا. بزاف الناس اللي بقاو خدامين لان الشركه ديالهم ما سداتش، ولانهم ما قدروش انهم يجلسوا، حيت ما عندهمش لو شوا، ما عندهمش حل اخر. المهم فرنسا في هاد الايام حطوا واحد القانون جديد بالنسبه للناس اللي خدموا في هذه الفتره ديال الكونفينمون، يعني من وراء شهر مارس افريل ماي. الناس اللي بقاو خدامين ما توقفوش على الخدمه. وخاص الشرط الثاني تكون عندك عامين وانت جالس في فرنسا وخدام. بيان سور كتدفع الدوسي ديالك البريفكتور باش تاخذ جنسيه، عندك الحق تاخذ جنسيه. ولا كنتي ديجا دافع الدوسي في لا بريفكتور باش تاخذ جنسيه، غادي يعطيوها لك ان شاء الله. ولكن راه كل دوسي ولوكا ديالو، كل دوسي واشنو فيه واشنو خاص واشنو كيطلبوا. هذا بالنسبه للناس اللي ديجا هما دافعين الجنسيه، والناس اللي خدموا في هذه الفتره ديال الكونفينمون. علاش بلاتي غادي نفت شويه لانه كاين الصوت؟ لان الناس اللي خدموا في الكونفينمون كانوا ساعدوا الدوله بالنسبه للاقتصاد، بالنسبه هذيك العجله ما توقفاش عندهم في هذيك الشركه فاش خدامين هما، يعني وكانوا اون كونتاكت مع هذاك المرض، مع هذا الوباء، مع الفيروس. لذلك فرنسا شافت الناس بزاف اللي بقاو خدامين فتره الكونفينمون، والاكثريه ماشي فرنسيين، لذلك شافت انهم كيستحقوا الجنسيه الفرنسيه. فهذا قانون يلا خرج، هذه تقريبا انا 15 يوم باش قريت عليه وباش سمعت عليه. بالنسبه للناس اللي ديجا عندهم الدوسي في لا بريفكتور، تسناو في اقرب وقت غادي يكون عندكم الرد. والناس اللي مازال ما دفعوش الدوسي، غنقول لكم سيروا دخلوا للانترنت، كاين واحد لو سيت ديال لا بريفكتور ديال الديبارتمون اللي نتوما تابعين ليها، حيت في فرنسا كاين بزاف لي ديبارتمون. غتشوفوا لا بريفكتور اللي تابعين ليها نتوما، غادي تاخذوا هذاك لا فورمولا، غادي تعمروه وغادي تدفعوا الدوموند. وغادي يحتاجوا معاه يعني اوراق اللي سهله بالنسبه الناس اللي لوكاتير كيطونزو اللوي، الناس اللي بروبريتير، يعني الناس اللي عندهم ديور كيديو معاهم التاكس فونسيير، وهذيك لي فاكتور ديال الغاز ولا ديال الماء وديال الضوء. ووراق عاديين الا كارت سيجور، يعني شي وراق اللي عاديين خاص ضروري يكونوا عندك. وخصوصا خاص تكون عندك واحد ديبلوم فرونسي ديال ليطا فرونسيز، يا اما داك الدبلوم تكون واخده من ليطا، ولا ما كنتيش داك الدبلوم واخده من ليطا كتشوف اقرب سونتر دو فورماسيون اللي انت قريب ليه، كتعيط لهم، كتاخذ رونديفو معاهم، كتخلص تقريبا شي 120 اورو باش دوز هذاك التيست دو فرونسي. تيست دو فرونسي خاصك تجيب النيفو بي 2. النيفو بي 2 كدوز في الاول تيست ايكري وكان تيست اورال، سميتو تي سي اف، تيست ريكونيسونس
فرونسي، يعني لو تيست دو لا ريكونيسونس دو لا لونغ فرونسيز. هذا ضروري انك يكون عندك، يا اما يكون عندك ديبلوم من عند ليتا فرونسي، يا اما خاصك ضروري انك دوز هاد التيست. وهاد التيست سا دور 2 ans، يعني الا كنتي دوزتي العام اللي فات تقدر تدفع به هاد العام. وخاصك تاخذ لا فورمولار يعني وتشوف لي جوستيفيكاتيف اللي كيطلبوا لك، لي بياس اللي كيطلبوا لك تجمعهم. وهاد التيست ضروري صافي، وكتجمع الدوسيال وكتصيفطو، لان خاصك تبروفيتي بهاد القانون. يلا خرجوا، خاصك تكون عندك عامين وانت في فرنسا وتكون خدمتي في الكونفينمون. هادو بالنسبه للناس اللي خدموا في الكونفينمون. اما الناس اللي ما خدامينش، اللي ما خدموش في الكونفينمون وهما 6 سنين وهما عايشين في فرنسا، وهما عندهم ولادهم، عندهم شارين ولا كارين، يعني عندهم جوستيفيكاتيف لي جوستيفيكاتيف ديال 6 هما في فرنسا. حتى هي نفس الشيء، كتاخذ الفورمولار من الانترنت، كتعمر هذيك لا فورمولار، يا اما كدير ناسيوناليتي فرونسيز على حساب الكونجوان ديالك فرونسي ولا الكونجوانت ديالك فرونسيز، ولا على حساب الخدمه. الا كنتي على حساب الخدمه خاصك دي معاك الجوستيفيكاتيف ديال الخدمه ديال عامين في هذيك 6 يعني تكون 6 سنين وانت عايش في فرنسا، ومينيموم خاصك تكون خدمتي عامين متقطعه ومفرقه ماشي مشكل. ممكن تجمع ليهم لي فيش دو باي، لي كونطرا دو ترافاي ديال عامين. والوراق اللي خاصك حتى هما بحال كونجوان فرونسي، مي خاصك ضروري تكون عندك لافي دامبوزيسيون، يعني يكون فيها الغوسورس مينيموم سميك، ما يكونش عندك اقل من السميك. هادو بالنسبه للناس اللي باغيين يدفعوا حساب لحساب كيف نقولوا حنا على حساب الاقدميه، انهم عايشين 6 سنين في فرنسا وخدامين. بالنسبه لي كونجوان فرونسي ما كيقلبوش واش انك خدمتي عامين، واش عندك لافي دامبوزيسيون فيها الغوفوني طالع ولا لا، واش عندك الدراري عاوتاني الا كان عندك الدراري عندهم جنسيه فرنسيه حتى هي سي ان افونتاج بالنسبه لك انت. اما الا كنتي غير على حساب الخدمه خاص تكون عندك الخدمه مينيموم عامين، وتكون خدمتي فيها السميك، وتكون بيان سور عايش في فرنسا 6 سنين مينيموم. هادو كلهم كتجمع الوراق ديالك كاع لي جوستيفيكاتيف على حساب. ما غاديش نقدر نقول لكم كامل لان كل ديبارتمون كتختلف اشنو كيطلبوا. بالنسبه لي انا لا لواغ اتلانتيك، انا شنو خديت لا فورمولار عمرته، درتو على حساب كونجوان فرونسي، درت راجلي حتى هو سنا، انا سنيت. خاصنا لاك دو مارياج، خاصنا ليكستري دو نيسونس ديال الدراري، خاصنا سميتو الكيتونس دو لويي، جوستيفيكاتيف ديال ان كوم كوا مون ماري راه فرونسي، حتى هو جاب لا جوستيفيكاتيف ديالو، ليكستري دو نيسونس ديالو، انا جبت ليكستري دو نيسونس ديالي. كتشوف كتجيب عاوتاني عدم السوابق او الكازي جوديسيير ديال عفوا ديال 10 ans. بالنسبه لي انا كنت عشت 5 سنين في المغرب و5 سنين في فرنسا، يعني خاصني نجيب من المغرب ديال ديك 5 سنين اللي عشتها الكازي جوديسيير خاص يكون فيد يعني نيون، و5 سنين اللي عشتها في فرنسا حتى هي مشيت هنايا خديت الكازي جوديسيير ديالي من هنايا باش ما يكونش عندك سوابق. واكيد الكونجوان ديالك سواء ما يكونش عنده سوابق. وخاص وفي الاخر من بعد ملي كتدفع الدوسي، كيف الدوسي كيكون ان شاء الله كيكون كامل، يعني ما فيش حتى شي حاجه ناقصه، كيصيفطولك واحد لاكوز ريسيبسيون كوم كوا راه الدوسي ديالك كومبلي. خاصك غير كتسنى لا ريبونس كيكون كيختلف. كيف قلت لكم دائما فرنسا هذا هو المشكل اللي فيها، كل ديبارتمون كتختلف على الاخرى. انا ما عطوني لا ريبونس على عام عاد عطوني لا ريبونس. فاش عطوني لا ريبونس عطوني رونديفو في لا بريفيكتور. خاص تكون انت والكونجوان ولا انت والكونجوان ديالك كتمشيو بجوج الا كنتو دايرين كونجوان فرونسي. اما الا كنتي دايره على حساب الخدمه كدي معاك الوراق ديالك كاملين اللي كنتي ديجا دفعتي لهم، كديري دوريجين ديالك وكتمشي كدوز تيست في لا بريفيكتور. تاس لا بريفيكتور غندير لكم ان شاء الله في فيديو اخر. الا كنتم مهتمين بهذه المواضيع خليو لي دي كومونتير لتحت في اسفل الفيديو باش ندير لكم فيديو كيفاش كدوز لو تيست ديال لا بريفيكتور ديال الجنسيه الفرنسيه، وكيفاش كدوزو الامتحان ديال تي سي اف حتى هو شنو هما الاسئله اللي كتحطوا فيه، لا الاسئله الكتابيه والاسئله الشفويه. وغندير لكم فيديو اخر ديال حيت من بعد ملي غيتصيفطوا لك لا بريفيكتور غدوز لا بريفيكتور غدوز مع الكوميساريه حتى هو. غادي نقول لكم في فيديو اخر ان شاء الله كيفاش كدوزوا التيست في الكوميساريه.
هادو لي زيتاب اللي كدوزو منهم باش كتاخذوا الجنسيه. يعني هادشي كله ساديور واحد 18 شهر، يعني عام ونص باش انك تقدر تاخذ الجنسيه ديالك. ولكن كيف قلت لكم هذا قانون جديد اللي خرجوه مع الكونفينمون. الناس اللي كانوا خدامين في الكونفينمون ساسوفي غير انهم يكونوا عايشين عامين في فرنسا وخدامين وخدموا في هذيك البيريود ديال الكونفينمون، حتى هما ياخذوا الدوسي ويدفعوه باش يتمكنوا ياخذوا الجنسيه الفرنسيه. والناس اللي ديجا دافعين الدوسي وعندهم انهم خدموا في هذيك 3 موا ديال الكونفينمون، خاصهم يديو الجوستيفيكاتيف، اكيد جوستيفيكاتيف ديال ديك 3 شهور انك خدمتيها في فتره الكونفينمون انك كنتي خدام. خاصك تمشي تصيفطها لا بريفيكتور. بالنسبه لي انا لا بريفيكتور ديالنا كنصيفطوا لهم دائما الاوراق افيك لاكوز ريسيبسيون، يعني كتصيفط اي ورقه كتصيفطها لا بريفيكتور بلاكوز ريسيبسيون، كتمشي لا بوست كتدوموندي ان كوريي افيك لاكوز ريسيبسيون كتخلص عليه تقريبا شي 5 اورو صافي كتصيفطوك هكا، كتكون انك ضامن ان داك الكوريي راه وصل راه وصل. المهم الاخوان الاخوات هذا كيف ما قلت لكم راه واحد نافونتاج، يعني خبر صار بالنسبه الناس اللي مهتمين انهم ياخذوا جنسيه الفرنسيه، وخصوصا واحد افونتاج بالنسبه للناس اللي جاو من طاليان من اسبانيا واستقروا في فرنسا، يعني الناس اللي كانوا عايشين في اوروبا وجاو استقروا في فرنسا، هادو وهما خدامين في هذيك الفتره ديال الكونفينمون ما علم الا انهم يدفعوا الدوسي، يجمعوا الدوسي ديالهم ويدفعوه لا بريفيكتور، وان شاء الله غادي يحصلوا على الجنسيه الفرنسيه. اما الناس اللي عندهم ديجا الدوسي راه مدفوع في البريفيكتور، خاصهم يصيفطوا كيف ما قلت لكم لي جوستيفيكاتيف انهم يخدموا في هذيك الفتره ديال الكونفينمون. وربي يسر للجميع ان شاء الله. موعدنا في فيديو جاي ان شاء الله، فيديو قريب غادي ندير لكم فيديو على اما على لا كارت سيجور او على تي سي اف. كيف ما قلت لكم خليو لي كومونتير في اسفل الفيديو اشنا هما المواضيع اللي كتهمكم في هذا، اشنا هو النقط اللي كتهمكم في هذا الموضوع. يعني بالنسبه للجنسيه نستمر في الجنسيه، نقول لكم كيفاش كيدوز الامتحان تي سي اف، وابخي غادي نقول لكم كيفاش كيدوز امتحان في لا بريفيكتور او في الكوميساريه، او غادي نهضر لكم على الكارت سيجور وعلى لي فيزا ان شاء الله. وهذا هو المواضيع اللي غندوي فيها هاد الايام. فكنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم ونكون خفيفه على قلب القلوب ديالكم. ما تبخلوش عليا بالاشتراك في القناه وتفعيل الجرس، ولما لا المشاهده ديال الفيديو باش يعطيونا واحد الحافز كبير باش نكملوا ان شاء الله في القناه وتستمر لما لا القدام. شكرا لكم بزاف، والى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.